مرحبا واهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. هالمرة معنا ضيف بالقناة اسمه خليفة، رح نلعب Brawl Stars، رح يكون فيديو قصير، رح نجرب هيك الفيديو هالمرة لبعدين نعمل اكثر واطول. بس يلا رح نلعب، نلعب friendly game. شو بتلعب انت، gem grab ولا شو؟ اكثر شيء شو بتلعب؟ هيني heist. ايه. يلا هات بغير لك هيدا، حنغيره لهيدا، بنحط اكثر واحد انت تلعب فيه اي هيدا. ايه. يلا يلا رح نلعب و let's play. يلا حمودي خليفة، اوه let's go go حمودي. ايه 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 يا سلام، شو عم يعمل حمودي؟ رأفة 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 بالمنافسين. الله قتل واحد. ييه، كسر حمودي لحاله راح يجيب الدق. اوه في حدا عم بيقوص. لا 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 لا، عم يتراجع، عم يتراجع ليجمع health. رجع بكسر. اوه انتبه انتبه، عدله شوي وبيروح، عدله شوي. حمودي ما بدي. اوه مش معقول شو عم بيصير. حمودي رح يكسر الدنيا. وحمودي كبير كبير، برافو يا حمودي، عم يربح الدق، هو ال star player. كبير كبير يا حمودي، شو عم بيصير بهالاثناء؟ شيء بعد ما شايفينه بحياتنا. شكرا حمودي، شكرا لك. هيدا رح تكون نهاية الفيديو بس لليوم، بس بعدين رح يكون في فيديوهات اطول، وانطروا لحمودي بده يكسر الدنيا Brawl Stars. يلا bye، قل لهم كلمة يا حمودي، قل لهم bye bye.